لو عطيتك دقيقة تفكر، وش الرابط بين إعصار جاء عمان عام 2018 والمشاكل الأخيرة في اليمن والسودان؟ هو شيء إذا تركته بيسبب لك كارثة بيئية واقتصادية وإنسانية، بس في نفس الوقت إذا حاربته ممكن تعرض نظامك البيئي للخطر. الحكومات تدفع الملايين عشان تقضي عليه، النحالين زعلانين والمزارعين زعلانين وأصحاب الإبل زعلانين. كل اللي قلناه قبل شوي الرابط بينهم سرب جراد. وعشان نفهم الرابط العجيب هذا وليش هالسنة شفنا جراد ما شفناه من 25 سنة، سافرنا ل5 مناطق وجلسنا مع شخصيات تشرح لنا قصة هالكارثة البيئية. قبل ندخل في الشرح خلينا أول شيء نرجع تكة أيام جدي وجدك. الزراعة بالنسبة لهم كانت مورد اقتصادي مهم ويبنون عليها كل آمالهم. فكان المزارع آماله كلها على ما تنتجه أرضه، زواجاتهم بعد الحصاد، أشغالهم العامة بعد الحصاد، تسديد الديون عندهم بعد الحصاد. فلما يهاجمهم الجراد فكان يعني يعتبر جزء من أغلى ما يملكه انهار عليه، لأنه كان باني آمال كبيرة. مر علينا هذه السنة جراد ما عمري قد شافته. أول ما سمعنا كلام المزارع خليل جاء في بالنا سؤال بسيط، يعني من 50 سنة ما لقوا حل، بس الموضوع أعقد من كذا. أول شيء لازم نعرف معلومات أساسية عن الجراد. 1. وجوده في جماعة يخلي تصرفاته جريئة وما يخاف أحد. 2. الجراد فيجن، يعني ما يأكل النباتات. بقية الحشرات تأكل حشرات ضارة وتخلصنا منها، لكن هو ما يأكل إلا الشيء المفيد، وغير أنه يأكل النباتات شهية للأكل مخيفة. سرب الجراد الصغير مساحته 1 كيلومتر مربع، يصل عدد الجراد فيه من 40 إلى 50 مليون جرادة. ممكن يأكل 100 طن مادة خضراء، ولو حسبناها أسراب الجراد الكبيرة كم تأكل يوميا، وبالتالي يكون الحساب أرقام فلكية. الجراد لو تركته خلالك المنطقة جرداء، لا ما عندك ولا منتج زراعي. اليوم صبحنا الجراد بشركم، والحمد لله على كل حال، يمسي بديره ويصبح بديره، وهو مع صرب المزارع. بالله ادرك بالكاميرا. فلما يكون مزارع دافع 2 مليون أو 3 مليون في مزرعته ويجي الجراد يمسحها في ليلة واحدة، ولا هو أبعد المحاصيل الزراعية، لكن نقول على الله. هل تتوقع أن طبيعته المجنونة في الأكل هي المشكلة بس؟ لا. السرب هذا إذا نزل في مكان ونضج جنسيا يكون لونه أصفر، على طول ما عنده وقت يتزاوج ويحط بيض، وكل أنثى تضع من 2 إلى 3 أكياس بيض، كل كيس فيه من 60 إلى 80 بيضة. فمتخيل العدد، يعني لو 1,000,000 بس جرادة حطوا 1,000,000 كيس يطلع عندك 60 مليون. والشيء اللي يزيد الموضوع تعقيد إن موقع المملكة الجغرافي داخل ضمن مناطق تكاثر وانتشار الجراد. والسنة هذه صار شيء غريب غير عن كل السنوات، الجراد وصل لأماكن جديدة. السنة عجيبة ذي، العسير أول مرة يشوفون جراد، ما عمره جانا جراد زي 40 سنة. لا سبحان الذي خلقه. جاءك عدد مهول جدا، تكاد يعني إنه عينك إذا ما انتبهت حركت يدك ما تقدر تدفع عن نفسك. الجراد هذا زي السيل، 20 كيلو طوله. راع النخل من دون. جانا في أماكن ما نتوقع ولا كان متعود إنه يجينا في الجراد. وحقيقة الانتشار هذا ما كان محلي، منها سوريا والشام واليونان، إيطاليا، أسبانيا. عندي ولدي عبد العزيز الصغير يقول أبوي الجراد ما يخلص. الشيء الغريب اللي صار مؤخرا هو التغيرات المناخية. ضلالة تحت الإعصار. والعام عشان الأعاصير اللي جت على عمان 2018 تلا هذه الأعاصير أمطار غزيرة وعمت جميع أنحاء المملكة والدول المجاورة أيضا هطلت فيها أمطار غزيرة. صار فيه بؤرة تكاثر في الربع الخالي. كثرة الأمطار والأعاصير اللي ضربت المنطقة خلت الجراد ينبسط وياكل ويتكاثر ويوصل لمناطق بالعادة يموت من الجفاف والجوع قبل يوصلها. وغير التغيرات المناخية كان فيه تغيرات سياسية في المنطقة. حتى التغيرات السياسية ممكن تأثر على زيادة الجراد.
تكاثر الجراد في مناطق نائية، في مناطق صراعات وحروب مثل اليمن والسودان، زي الصومال، زي إريتريا. لأسباب سياسية ومشاكل أدت إلى زيادة عمليات التكاثر بدون أن يكون هناك عمليات استكشاف أو مكافحة، وبالتالي الأسراب تتكاثر عندهم وبتجي تهاجر على السعودية. فلو الدولة ألف ما كافحت الجراد بتصير هذه مشكلة الدولة باء أيضا، لأنه ينتقل من منطقة لأخرى. ولو رجعنا لسؤالي في البداية، الحين ليش ما يقتلون الجراد وبس؟ بقول لك إن القضاء عليهم معادلة صعبة. في توازن بين الحد من تأثير حشرة الجراد الصحراوي وبين تقليل أثر المكافحة على البيئة. صحيح أن الجراد يضر المزارع، لكن عمليات الرش ممكن تأذي شيء آخر. ولين حجم المملكة كبير وشاسع والتنوع البيئي داخلها مهول، والحفاظ على النظام البيئي وتوازنه شيء مهم، فلو كانت فيه ثروة حيوانية أو نباتية الرش ممكن يؤذيها. زي النحالين، ضروري فرق المكافحة تنتبه وتبلغ أصحابها. الشيء المشابه بين الجراد والنحل تواجدهم في بيئة واحدة. كانت حرب مستمرة من طرائف الجراد هذه، إن النحال ما يبغى الرش والمزارع يبغى الرش. راعي زرعة هو يبغى رش، أنا زرع حقه عشان الجراد يوسع عنه، لكن احنا ما نبغى يرش. فكانت هذه جزء من المعاناة والمحاربة. المحلين يروحوا للفروع الزراعة يقول لهم لا ترشون، والمزارع نقول لهم رشوا. المفتشين لما يجوا هنا يقول لك يا أخي المنطقة محظورة للرش، ويبلغك ويهب لك مدة قدر ما يستطيع إنك تحمل النهل، وأنت لازم إنك تحمل أقل حاجة 5 كيلو 6 كيلو 7 كيلو. وأيضا أصحاب الإبل والمواشي. الجراد بيضر في الزراعة، بيضر في المرعى. ينذرونك قبل ما يرشون فترة، تحرك الحلال أو النحلة يكون عندك، تبعدها من المنطقة اللي يكون فيها المبيد. زينك عبد الله القحطاني واللقماني لا كمان اديهم 3 ساعات إن شاء الله على 2، يعني ممتاز. أنت تحتاجهم في المساء. على بعد 100 متر الاتجاه نحو اليمين. وغير محاولة الحفاظ على الثروة البيئية الموجودة، في مشاكل تتعلق بطبيعة الأرض والجغرافيا اللي تختلف من منطقة لمنطقة. مناطق صحراوية، مناطق وعرة، مناطق صعبة جدا. وثاني شيء يرسل لي سيارة مكنونير 8115. في متاهات ممكن السيارة تدخل ما تطلع مرة ثانية، زي كثبان رملية في ناس تتوه فيها، أحيانا يكون في عج، أحيانا يكون في مطر. أنتبه من الدواء يا ولد. المملكة ما شاء الله 2 مليون كيلومتر مربع، يعني مساحة شاسعة جدا، وانت مضطر انك تلاحق الاسراب في كل مكان. الامور ما توقف هنا وبس، بعض الاحيان تصير مواقف ما يحسبون حساب. مزارع شيبة كان عنده مزرعة وكان مستاجر مزارع على الوادي كله، والوادي مليان جراد. فجوله زملائنا قالوا يا عم بالرش، قال ولا ترشون ولا شيء، خلوا الجراد ياكل المزارع، وهذه مزارعي كلها والله ما تدخلوا، يا ابن الحلال يا مسلم يا عدل بدل، ما الله ما هو راضي. كثرة العوامل المؤثرة على ملف الجراد في المملكة خلت في حرب بين الجراد والمملكة، بدأت من عام 1960 وحتى اليوم تحاول فرق تخطي عقبات التكاثر السريع والخسائر اللي يسببها الجراد، والمحافظة على توازن بيئي صحي، واستباق أحداث مناخية ممكن تصير. احنا بنسمي عملية مكافحة الجراد أشبه ما تكون بحرب مصغرة. حاولنا نشرح في هالفيلم أزمة الجراد، والصدق أن الجراد يخليك تفكر بأشياء كثير، كيف النظام البيئي مرتبط ببعض، وكيف إعصار يبعد عنك آلاف الكيلومترات ممكن يسبب سرب جراد في البحر الأحمر، وكيف أن المشاكل اللي تصير في بلدان بعيدة عنك ممكن تأثر عليك، وكيف أن محاربة شيء واحد لا يعني تدمير الباقي، وكيف أن العلم في كل مرة يتطور ويستفيد من أخطاء سابقة. نظامنا الطبيعي تطور عبر الآلاف أو ملايين السنين بشكل مثير للدهشة، لكن اليوم كوكب الأرض يواجه تحدي صعب نتيجة التلوث وبث المواد السامة اللي يفرضها عليه الإنسان غير المسؤول. تلاقيه ينعم بمواد الأرض
وهي تعاني من النفايات والتصحر، كلها تؤدي لتغيرات مناخية توفر ظروف مناسبة للجراد. المرة الجاية إذا شفت جراد أو أكلته تذكر أن خلفه قصة طويلة قبل ما تشوفه أنت. وصح، قبل تقفل الفيديو لو بالك ظاهرة بيئية نشرحها اكتبها في التعليقات.